عرفتي كل حاجة بال référence ديالها. شنو هي هادي؟ هادي X، شنو هي؟ Y ولا Z؟ Y plus Z. كل حاجة وال référence ديالها. هادي R 17، هادي D 10. اذا شنو كيعني؟ انا بغيت نستافد، بغيت نفهم شنو هي هاد الارقام اللي كيداروا هنايا شنو. با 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 با. إذا أعيد وأذكر بأن رجال الدرك الملكي الساعة 5 صباحا هنا بشاطئ دار بوعزة قاموا بتوقيف 3 أشخاص من تجار المخدرات. كانوا مقادين السلعة مجهزينها، ربما المعلومة كانت عند رجال الدرك الملكي خلاهم يعني تا حطوا السلعة باش يضبطوا الأمور، باش كلشي يقوم بالتوقيف ديالو في وقت واحد. فالسلعة كانوا مديرين لها بحال السلسلة، واحد القنب كتجي ال fantôme كتاخذ كتشد غير سميتو وكتجر يعني السلعة كاملة، ماشي كيهزوا حبة حبة ولا كوليا كوليا وطلعوا داكشي ديال سوق الجملة ديال الخضر. لا، كتجي كيشدوا هذيك السمطه كيكسيريو السلعة كاملة كتدخل البحر، وتما كيبقاو غاديين صافي حتى كتجمع. شوفوا من بعد ديك الساعة شنو غادي يكون، واش غادي يسلموها شي واحد اخر ولا. المهم فلوس كحلة كاينه هنايا. هذا المعلومة اللي عطيت في الاول، قلت بان السلعة خرجت هنا في درب عزه، لا، خاصني نعاود نوضح الامور. السلعة ما خرجتش، السلعة كانت غاده، السلعة كانت غاده ابن عمي، فين كانت غاده الله اعلم. المهم كيف قلت لكم هذا الصيد ثمين لرجال الدرك الملكي. هناك استنفار أمني كبير للدرك الملكي وللقوات المساعدة، وكذلك السيد القائد وأعوان السلطة، كل شيء حاضر، كل شيء حاضر في هذه l'opération كبيرة مهمة. شوفوا شنو كاين هنا، شنو كيشوفوا تما. شوف اي حاجة تقدر توصلوا، اكيد غادي يعرفوا شكون مول هاد السلعة هادي. وثقيل شي تبارك الله. أوب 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 أوب. هانتوما شوف R 17. انا بغيت نفهم غير هاد les références شنو كيعنيو. المهم الحاضر يعلم الغايب. الدرك الملكي شدوا 3 من تجار المخدرات، وهادو راه سوق الجملة ديال المخدرات، quantité كبيرة ديال المخدرات، تقريبا جاي واحد 2 طن من الحشيش الزطله هنا بدار بوعزه.